مرحبا. اليوم بالوجه الآخر رح نحول فرح لأنجلينا جولي. 4 خطوات لنحصل على التغيير: الشعر، العيون، الوجه، والشفاف. هلا رح نبلش بال foundation. وهلا اجى دور الحواجب. وهلا خلينا نبلش بالعيون. وهلا خلينا نحدد الوجه. وهلا اجى دور الشفاف. خلينا نحط لها الشامية.